علي بطار اسمك عيون اليتامى تنام، بس يغفن بلمهن والجفن يدمع. يتامى بطونهم ما لقت حل الجوع، والما يلقى حل من الصعب يقنع. علي منين ابتدي وانت تعرفهن زين؟ علي الشباك سئله شقد قصص يسمع. علي كون بعهد كنت انت تحكم بيه، ترتد العقارب والزمن يرجع. ولو مو دوم لو بس ثانية، قد ما الايتام الجياع من الخبز تشبع. لأن ما تطعم اللقمة بمقابل صوت، ما تطيها مرة ومرة لا تجزع. علي ما كان لك يد بتجارة ومال، علي عن كل هذن من الذكر ترفع. علي ما خصصت لاجل الدعاية اموال، ما وصيت قنبر بالورق. إيهاب المالكي. علي ما خصصت لاجل الدعاية اموال، ما وصيت قنبر بالورق يدفع. علي اعذرني علي بس للسؤال اسباب. علي برا العراق تملكت مصنع، تجل لو هيك ما اعرضت عن كفار، ولا ويا ابن عمك بالامر تصدع. علي يمسيفك تنشز سيوف الغير، ويبين الطافي من الصدق يلمع. علي كون الشعر مو وحي بكيف يصير، جا كل القصايد بس لك تطلع. وجا ما كتب قلمي بغير حبك بيت، الى ان احرف اسمك بالقلم تطبع. علي كون القصيدة الالك بيها بيات، على قد ما بليلك تسجد وتركع. وكوني يزخ صور غيم الخيال وياك، الى ان كل ورقتي من الشعر تنقع. وما حط بيت بيها ست فراغ يصير، الما ماخذ مكانه من السهل يطلع. علي ليك القصيدة غيرة بيها تكون، بس انقلها باسمك على القلم تفزع. تسمعها المنصة وتنحني من تشوف، علي بيها احتراما والخشب يخشع. تسمى قصيدة لو فقط بس بيت، ما ينقصها تكمل لو بقت مقطع. ما تخضع نقد تملك حصانة شلون، علي موجود بيها وللنقد تخضع. لو يدري علي بيها غلط موجود، كان من البداية ما قبل تطلع.